شو بدك قولي لي؟ كتر خيركم، كتر خيركم شو عوادم يا فارس بيت. شو؟ كتر خيركم، كتر خيركم، كتر خيركم شو عوادم يا فارس بيك. شو بدك؟ بس ما بتصرخي، اعملي معروف عمهلك. ها ها ها، ما تصرخي please، ما تصرخي، اعملي معروف. يا عمي انا حدك، خلص انا حدك. حط لي شيء تحت ايدي. ها طب عليها، تحط لك عليها هيك منيحة هي؟ احسن. ايه احسن. باسم، انا باسم. بابي. ايه سلم ايديك. صلي لي. الله يحميك. صلي لي، ما تروحي بكير. ما في شيء ينقبروا. شو بدك؟ حط لي على كتافي، حط لي شيء على كتافي. في على كتافك. بعد. بدك هيدا شغل السنارة؟ يا شغل السنارة. ايه؟ ولا بدك غير لون؟ حيلا. تغنجي تقلك، تغنجي تغنجي. حط لي تحت ايدي. تحت ايدك حطيت لك. بعد. ما بتصرخي، بفكروني عم بضربك. اشقلي حالك، اشقلي حالك يا عم، اشقلي حالك. عمهلك عمهلك عمهلك، خلص هيك منيح، هيك منيح. عادي عضرة هيك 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 منيح. okay في اشرب قهوة؟ بدي اقعد اشرب. طيب انا بدي اشرب قهوة، انت شربتي. في انا بدي اشرب قهوة؟ مش شرباني قهوتي. صحتين على قلبك. ميرسي. تحبيني؟ اعترفي. كثير بحبك كثير. صلي لي. أنا موجوعة. كلنا موجوعين عصو، كلنا موجوعين، ما حدا مرتاح. نام شوي كان اجى الدكتور، دكتور مثل القمر.